السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منى فتو ضعفت بزاف ولدرجة تغيرت في الشكل ديالها، والسبب باش ضعفت انها ما بقاش عاجبها الوزن ديالها، ودارت الصيام المتقطع اللي ولا دارج في هذه الفترة وعنده يعني صحي بزاف. الناس داروه مع الرياضة، الحمد لله نجحات وحققت واحد الوزن اللي كانت هي باغية وكتحلم به، وجا معها فعلا الضعف. قولوا لي واش جا معها ولا ما جاش معها، ما كل واحد واش كاين النظرة ديالو. المهم انا جاني انه جاها، وفي نفس الوقت كان وجاها مدور وغلا زوين، ولكن الغلط كيخسر كما قالت هي انه كيخسر من الملامح وما كتبقاش مرتاحة فعلا. انسان ضعيف احسن من الغلط. كنقول لها مبروك والله يكمل عليك اختي بالخير، تستاهلي، وانا من المعجبات ديالها تبارك الله عليها. الا عجبكم الفيديو بارطاجوه.